عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Pathfinder. في حلقة اليوم معايا invitée ياسر فرحانة بوجودها، مدام هاجر نيال. تنجم تعرف بروحك؟ عسلامة، donc هاجر نيال، أخصائية نفسانية مختصة في علم النفس الاجتماعي والشغل، وتعديت معناتها بتجربة نجم نقولوا باهية شوية، donc ما بين ال fonction publique وما بين le secteur privé، وتوا اخترت اني باش نخدم وحدي. باهي برشا. يعيشك. وفي حلقتنا اليوم نحن باش نحكيو على ال compétition في الوسط معناتها المدرسي، ولا حتى معناتها باش نحكيو شوية على ال comparaison والكل. est-ce que هي vraiment الحاجتين هذوما حاجات تخليك معناها تقدم القدام، والا réellement باش تعطي l'effet inverse نتاع الناس الكل شنو في مخنا، وباش تخليك معناها ترخ شوي؟ donc باش نبداو بسؤال ياسر بسيط: شنو هي رايك في ال compétition؟ باهي، ال compétition وال performance هل مش الفترة هذه، معناتها احنا ال système éducatif نتاعنا il est conçu انه يعتمد essentiellement على ال compétition وال performance. هو الفكرة في حد ذاتها كتجربة كان ممكن معناتها يكون عندها des objectifs اداو معناتها ال réussite de certaines personnes وكل، اللي بفضلهم معناتها وصل المجتمع التونسي، والا معناتها برشا مجتمعات اللي تعتمد على نفس الفكرة وكل، انهم معناتها كونوا des compétences. mais seulement الفكرة هذه معناتها خذات منحى نقص من القيمة الانسانية معناتها ما بين بعضنا، انه فكرة ال compétence وال performance انه عطات معناتها تقوش عليه معناتها مكنونه ان on essaie d'écraser les autres، on dépasse les autres وكل، aux dépens معناتها من ال qualité humaine اللي تنجم تجمعنا. donc الافضلية للي ديما معناتها في الدرجة الاولى. خلقنا quelque part معناتها une sélection، فما عباد exclus وفما عباد inclus، معناتها مبا انهم يمثلوا l'élite معناتها كيما si on veut dire وكل. donc هو ال système اللي qui s'est basé على هالفكرة هذيا بطول المدة معناتها اذا كان نعملوا تقييم نجموا نفهموا اللي من المستحسن يلزمنا نغيروا باش نرجعوا القيمة الانسانيه. وحتى معناتها حاجة اهم من القيمة الانسانية وكل، انه الانسان يرجع معناتها ذاته ويرجع معناتها يحب ذاته ويكتشف ذاته معناتها اكثر، باش نجموا نوصلوا معناتها القيمة الانسانية كما نحكيو عليها وكل، اللي هي مهمة في العلاقات البشريه. معناتها ال compétence خلتنا ان ما عادش نسالوا الصغير هو شنو يحب، هو شنو القدرات نتاعو، شنو المهارات اللي يتميز بيها وكل. ال parent كي يروح الصغير نتاعو يسالوا اول حاجة شنو les devoirs اللي عندك باش تعملهم، عندك étude اليوم نوصلك، رجعوا لكم les notes، قداش خذيت، علاش غلطت في هذيك، علاش ما خذيتش مثلا في عوض 19 et demi، شنو اللي كان ناقصك باش توصل تتحصل على ال note الاقصى اللي هي مثلا 20 وكل. معناتها ما نوصلوش ان باش نقدروا المجهود اللي بذله التلميذ في تحصيل المعلومة وكل. لا، les cousins تاعك، ال comparaison تدخل زاده معناتها variable اخرى، ان on compare الصغير معناتها par rapport à d'autres، مع لا يزي في وسط العائله، لا يزي ما بين entre les fratries، ما بين حتى الجيران، بخلاف انه في القسم معناتها اك الترتيب هذاك اللي يميز ما بين معناتها الصغار. donc نرجعوا معناتها للمبدا اللي خلى ال système هذايا معناتها يدخل وعنده سنين توا، انه ils ont compris انه ال système هذايا مهم. علاش؟ انه il va lutter contre la paresse، انه الصغير مثلا يفشل، يولي ما عادش يحب يبذل مجهود وكل. du coup معناتها كي دخلنا هالمنطق هذايا نتاع ال performance وال concurrence معناتها ما بيناتهم، معناتها هما حبوا انهم يسيطروا على كل استسلام وكل، يخلقوا فيهم معناتها une motivation ك moteur انه يقدم، alors que فما صغار معناتها عندهم des compétences limitées، mais هذا ما يمنعش انهم ينجموا ينجحوا في حاجات اخرى. الحمد لله اللي فما برشا بلدان اخرين قاعدين يعاودوا يقيموا في ال système هذايا وكل، وفما بلدان نجحوا انهم باش يبدلوه ونجحوا بالقدا في طريقة التعليم معناتها وتأدية المعلومة. عندنا les pays scandinaves اللي معناتها ناجحين بالقدا، انهم بداوا معناتها في ساعة في الواحد التعليم في التمدرس à partir de 7 ans. Donc ils ont donné beaucoup d'importance انه صغير يكتشف ويلعب ساعة قبل، مع العلم انه معناتها التقييم à travers les notes ne commence qu'à partir de 16 ans. Ce qui fait معناتها الصغير انه كي يمشي معناتها للمدرسه، المدرسة نجم نقولوا معناتها un grand atelier، انه صغير يكتشف كل شيء، كل شيء à sa disposition. التحصيل العلمي ما يمشيش كان مثلا معناتها بالدروس اللي مقيده، لا، معناتها libre arbitre للصغير شنو مثلا الاهتمام نتاعو. معناتها يقول له معناتها تلقى les ateliers نتاع النجاره، نتاع ال plomberie، le repassage، من غير زاد كيف كيف selon le genre، معناتها on s'appuie pas معناتها sur le genre، انه نفرقوا ما بين البنات والاولاد، لا، الكلنا مع بعضنا، خاطر نهار اخر رانا باش نكملوا بعضنا. Donc هذاك علاش زاد كيف كيف التجربة نتاع المونتيسوري، انه صغير معناتها يلعب ويكتشف ووقتها يتعلم، اعطات معناتها تحصيل علمي باهي ياسر، et en même temps et surtout الصغير يكون مرتاح بالقدا. حاجة باهيه زاد، فما مؤخرا ولينا نحكيو معناتها على مثلا ال active learning، انك انت تتعلم وت appliquer فرد وقت، معناها مش juste passivité وكهو. وفي الحلقة اللي فاتت déjà معناتها j'ai évoqué ال point هذايا، اللي ال compétition peut-être قبل معناتها مفهوم علاش تحطت في المدرسة ولا في ال système éducatif. Par contre توا كي تمشي l'entreprise راهو réellement كي باش تخدم مثلا في وسط مهني والكل، ماكش معناتها الهدف نتاعك مش انك تطيح زملائك باش تظهر انت، بالعكس باش تخدموا معناتها en tant qu'équipe. معناتها فما برشا اساليب لازمها تتبدل معناها في الوسط المدرسي على حسب مثلا les besoins نتاع سوق الشغل ولا les besoins نتاع كل individu والكل. وبه en tant que parent، مثلا انا نهار اخر باش نولي une mère، كيفاش نتعامل مع صغيري باش ما نرسخش ياسر ال compétition هذايا toxique، اللي معناتها كيما قلت لك نهار اخر معناتها باش يحطم غيره وباش يتعدى على غيره rien que باش يظهر هو. معناها مثلا انا شنو les pratiques اللي نجم نعملهم باش نحط صغيري ما عندوش ال notion تاع ال compétition اللي l'extrême هذايا؟ باهي، اولا معناتها الصغير يلزم يتوجد في عائلة تكون bienveillante. اش معناها؟ معناتها كلي تكون à l'écoute و à l'écoute معناتها active، وتكون معناتها observatrice، معناتها في اي حركة تكون قريبه، تكون معناتها منتبهه، خاصة للحاجات معناتها اللي يعيشهم صغير، الحاجات اللي معناتها يوجعوه، الحاجات اللي قلقته، الحاجات اللي معناتها عنده رغبة فيهم وكل. Donc هذا من نجم نكتشفوه كان à travers l'observation، وقت اللي صغير يبدا في حركة وهو معناتها في المحيط نتاعو، في ال territoire نتاعو وكل. معناتها ال parent يلزم يكون attentif باش ينجم يفهم. Par exemple ولدي انا مثلا ينجم يكون باهي برشا، اكتشفت انه ياسر يحب الحس، معناتها tout ce qui est son يحبوا برشا، وعنده مهاره، معناتها عنده les aptitudes اللي لاحظتهم. Par exemple معناتها الماعون، يدخل الكوجينه ينجم يحول معناتها الصبغه نتاع الماعون يولي آلة نتاع موسيقى. Donc يلزم نكون فطنة معناتها بالنسبة لهذا. Peut-être هو ينجم يكون معناتها باهي برشا وينجم ينجح في الموسيقى، علاش ليه؟ Donc on doit valoriser ça. À travers quoi؟ Donc à travers cette observation. ينجم صغير معناتها ملي هو معناتها مازال il est en train d'apprendre à bouger وكل، انه مثلا يحب يكتشف، عنده برشا curiosité. عنده لعبه معناتها قدامه، il a tendance انه يحب يفركها، يحب يشوف معناتها كيفاش تخدم، كيفاش تمشي، معناتها ال motricité نتاعو، la motricité fine خاصة très très développée. Donc il faut être attentif للحاجة هذيا. Donc الصغير هذايا، oui، peut-être futur ingénieur. صغير اخر par exemple يحب يمشي le contact avec les animaux، avec la nature، يحب معناتها كل يمس التراب، يحب ال contact معناتها avec ال matière هذيك وكل، يلقى فيها راحته ويبدا معناتها شيخ وفرحان. Donc il faut valoriser ça. Le contact avec les animaux, peut-être un futur vétérinaire, peut-être un futur معناتها fermier، معناتها يعمل فيرما وحده معناتها، وال contact avec les animaux معناتها يبدا شيخ معاهم. Donc يلزم الولي يكون فطن الحاجات هذوما، راهو من الصغرى كي نراوهم نحاول on essaie معناتها de les valoriser، de les nourrir. خاطر الصغير لاحظنا par exemple انه كي يلقى روحه في environnement كيما هكاك يبدا شيخ فرحان. Donc au lieu ان نقمعوه كان par rapport à l'apprentissage نتاع la connaissance scientifique، mais فما حاجات معناتها زاد كيف كيف l'acquisition de l'information معناتها scientifique à travers الواحد الموسيقى زاد. الموسيقى ce sont des ondes، معناتها on peut allier ال physique مع الموسيقى. Donc مش معناتها l'apprentissage نتاع les connaissances académiques اللي في l'école كان هذوك معناتها مهمين، هذوك مهمين صحيح، اما فما حاجات اخرين معناتها نجموا مثلا à travers une passion ينجم الانسان معناتها يلقى الواحد يلقى ال vocation نتاعو نهار اخر معناتها في la vie active. ونتخيل زاد فما معناتها كي نشوف مثلا فكا les périodes اللي باش يرجعوا فيهم les notes ولا الكارنيات ولا الجوائز والكل، كما قلت انت اول حلقه، معناها كي ما جبتش 18، كي ما جبتش معناتها كي جبت plutôt 18 عليه ما جبتش 20، هذاك الكل زاد de préférence à éviter، معناها ونبعدوا منها situation هذيك. ومش لازم راهو الصغير يجي الاولاني، مش لازم يجي ديما الاولاني. معناتها انا نحس كانه ال définition نتاع القراية تبدلت، معناتها ما عادش نغزر لها ك outil باش اني ننجح في حياتي ولا باش تسهل لي حاجات، لا، ك outil باش اني انا لازمني نجي الاول، حتى bien que معناتها مش بالضرورة انا ال matière هذيك فهمتها والا بعد نهار اخر باش نتفكرها والا لا. هذاك الكل معناها نسيناه، نسينا كان الهدف نتاع القراية الاولانيه، وركزنا برشا مع ال performance، ولازمني انا نجي الاولاني، وكان مش في الجمهوريه، كان مش في ال lycée. معناها هذاك الكل زاد à éviter، معناها ك parent باش تخلي صغيرك يعرف معناها قرايه réellement ما يبدا مغروم بيها، وتبعد شوية على ال compétition هذيك اللي كي تفوت من حدها تولي تقلب للضد والكل. مادام نحكيو توا على ال compétition، على ال comparaison والكل، juste عندي question، انا ما نعرفش علاش باش نسالك خاطر مانيش sûre منها المعلومه، اما est-ce que ال comparaison تنجم تكون حاجة باهيه؟ مثلا في situation تحطيت فيها انا وطفله صغيرة وامها، donc انا وقتها ناكل نكمل في صحني كل الناس المليح، والطفله معناها تلعب الكل، donc امها باش تشجعها معناها باش تاكل قالت لها شو يسر كملت صحنها. Donc في situation كيما هذايا، est-ce que نجم نقول حاجة باهيه والا حاجة خايبة ال comparaison؟ باهي، هي ال comparaison في حد ذاتها، bon، ما نحبش نستعمل معناتها عباراتك اللي radicales ولا extrémistes وكل، ماهيش باهيه، de préférable ما يلزمناش معناتها نستعملوها، على خاطر هي معناتها عملية انها باش تاثر سلبيا على تقدير الذات، معناتها l'estime de soi، وعلى الثقة في الذات، la confiance en soi، d'accord؟ Donc بالنسبة للصغير، وخاصة si on parle d'enfants، ils sont en train معناتها d'apprendre، ils sont en phase d'apprentissage et ils ne finissent jamais d'apprendre. Donc, si on compare par exemple un enfant de 2 ans, 3 ans avec une adulte, déjà la comparaison ماهيش logique de par la différence d'âge، ماهيش كيف كيف. يلزمنا نفهموا الصغير هذاك par exemple اذا كان رفض انه باش ياكل ال nourriture هذيك والا ال plat هذاك، c'est que عنده حاجة معناتها مقلقته، فما ظرف ما، فما variable خليته انه ما يحبش par exemple. Mais اذا كان نحطوه في comparaison avec l'autre، معناتها en le niant، معناتها احنا ننكروه تماما وما نسمعوهش. معناتها هذه معناتها تولي une projection نتاع l'adulte، هو خاطر يمثل سلطه، donc يلزمك الصغير هذاك يمتثل لك الراي والا لك الامر هذاك نتاع l'adulte، اللي هي حاجة راهي معناتها ماهيش باهيه. يولي الطفل والا الصغير conditionné انه يلزمو يمتثل pour par exemple ما يكونش punissable، معناتها ما يتعرضش للعقوبة والا ما يتغشش عليه معناتها ال parent نتاعو، donc يولي يمتثل. هذاك علاش معناتها ال comparaison من المستحسن معناتها on doit l'éviter، على خاطر ماهيش باهيه. donc كيما قلت لك معناتها تاثر على l'estime de soi، la confiance en soi وكل، وديما الصغير معناتها يولي يحس روحه اقل من الاخر، peu importe معناتها شكون. اي سامحني قصت عليك، اما مادام ال comparaison ما تمشيش، ماهيش طريقه ناجحة وناجعه وباهيه والكل، كيفاش نجم نعوضها؟ كيفاش نجم مثلا انا كولي نخاف ولدي ما ياكلش ولا ما نعرفش كيفاش نشجعه باش انه هو ياكل؟ باهي، اذا كان نحكيو على الاكل، donc وسائل الترغيب معناتها في الاكل تحولت معناتها بالقدا وتبدلت. donc فما طرق ludiques معناتها فيها معناتها حلوه، معناتها فيها تربيه وحلوه فيها ترغيب زاده. نجمو نحاولوا معناتها par exemple la texture نتاع l'aliment هذاك، انه صغير معناتها ما عادش عنده اك ال représentation انه كي يغزر ال plat هذاك، يغزر par exemple لكل l'aliment هذاك اللي هو معناتها ما يحبوش، ما عندوش رغبة فيه وكل، يولي يرفضه. donc احنا يلزمنا نتعاملوا معاه بشوية ذكاء et en même temps معناتها فما حاجة فيها ترغيب، تحويل معناتها ال texture. par exemple ما يحبش هو اللحم والا معناتها اسكالوب وكل، يبدا هكاكا en tant que steak، احنا نجمو نرحيوه، نعملوا له نعملوه كعابر. Par exemple فما des légumes وكل، فما برشا صغيرات ما يحبوهمش، نجمو نرحيوهم، نجمو نزيدوهم، نزيدوا لهم معناتها goût اخر باش الصغير معناتها يقبلوا اكثر. فما كل الطريقة انه معناتها نعملوا des personnages، معناتها des formes de géométriques اللي هو donc حتى معناتها بالنسبة لل visuel ça stimule الرغبة نتاع الصغير انه il consomme الحاجة هذيك. Du coup معناتها ما عادش يولي يركز على كل l'aliment اللي هو كان معناتها رافضه من الاول وكل، يولي par curiosité يحاول انه معناتها il essaie. اي وممكن معناتها بك العملية التحويل هذيك نتاع ال représentation الصغير معناتها يولي ي consommer facilement. Donc تبدل معناتها تحاول ترغبه façon اخرى. Absolument. مثلا في القرايه، خاطر généralement معناتها صغار يبدا، وانا نفهمهم معناها، فهمت، وكنت كيفهم déjà، معناتها كنت صغيرة 6 ولا 7 ما نحبش نقرا، معناتها ما نفهمش علاش لازمني نقرا، علاش لازمني نقعد 4 سوايع في كرسي، علاش لازمني حتى كنروح عندي تمارين. Donc كيفاش تنجم مثلا تحبب صغيرك في القراية من غير ما تجبد ولد عمه ولا جاره ولا خاله ولا اللي هو؟ باهي، ساعة يلزمني نفهم ونحترم خاصة القدرات الخاصة متاع صغيري. القدرات متاعو راهي خاصة به هو، ما ينجمش يستعملها والا يتسلفها، donc يلزمني نحترم les limites نتاع القدرات نتاعو. به، et en même temps نحترم زاده الظروف الخاصة اللي هو موجود فيها. اليوم سبحان الله ينجم كرشو توجع فيه، راسو يوجعو، متقلق، جيعان، stressé شوية suite par exemple à une mésaventure في l'école وكل. Donc يلزمني انا نكون bienveillant، معناتها هكايا فتن ونكون قريبه لصغيري وكل. يلزم معناتها برشا plusieurs variables à réunir باش انا نفهم معناتها انه اليوم عنده طاقة انه باش يبذل مجهود معناتها باهي، ونهار اخر سبحان الله ليه نجم نعمل معناتها الواحد l'environnement، je peux créer un environnement favorable انه يساعد الصغير هذاك باش يحب يقرا. ينجم مثلا اليوم حب يقرا على البيرو نتاعو وكل، معناتها standard bureau وكرسي، ينجم مثلا من غدويكا نبدل له، يحب ينجم يقرا في الشغل معناتها على ال tapis، ينجم يقرا في فرشه، ينجم مثلا يستعمل شوية موسيقى، le rythme وكل. اذا كان يبدا هو stressé ça absorbe le mouvement زاده، ينجم il peut canaliser مثلا une énergie تنجم تكون négative، حاجة معناتها qui peut occuper مثلا يدو. Ça aide à la concentration. نعملوا مثلا rupture بعد معناتها كل نص ساعة ولا ساعة غير ربع، ربع ساعة هذيك ينجم معناتها يدور فيها، ينجم يحكي، ينجم يسمع حاجة معناتها qui lui procure معناتها du plaisir et puis par la suite il peut reprendre. أما إن il doit se conformer، يلزمو يمتثل ومن غير ما يبدي رايه ومن غير ما يبدي معناتها هو استعداده انه باش يبذل مجهود معناتها باش يقرا، راهو ينجم معناتها يكون réceptif المرة الاولى، المرة الثانيه، وكل من بعد معناتها يولي stressé. وهذا كل معناتها على شنو يرجع؟ على ال rétention de l'information. Donc suite ال stress هذاك حتى ال mémoire تولي معناتها sélective. فك situation de stress ال mémoire تنجم معناتها ترفض كل المعلومة هذيك اللي اداها والا معناتها كان اجتهد فيها وهو stressé، فهمت؟ Donc il faut faire attention معناتها للاشياء هذه كل. معقول، يعطيك الصحة على كلامك، بالحق معناتها ياسر مفهوم. ميرسي. ومقدم بطريقة معناتها مفهومه و réelle surtout، خاطر ساعات تبدا تفرج في des vidéos ولا des podcasts تقول فاش يحكي، معناها حاجات ما تنجمش تابليكيهم في ارض الواقع جمله. Donc merci على الاخر على وقتك. Merci beaucoup. نتلاقاو donc في الحلقة الجايه. ان شاء الله. Donc استنونا في الحلقة الجايه، bye bye.